المكسور، والقدر ضوى عيون الحيران، وقلوب الغرقاني حلوا صبح الليل يطل من الأسرار. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. يا جو الأيام عالحب والحنين، وسكوت السلام عالقلب الحزين. يا خبز ومزروع عم يشرب الدموع، رح يضحك بزهور ولو كانت تشرين. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة بتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. رامز أمين، الله يرحمك. ست، يا ست. يا ست، يا خانم، انت يا مستورة. شو عم تعمل هون؟ مينك انت؟ شو بدك؟ أنا اللي من سنين تركت بنت صغيرة عندك، أكيد صارت صبية. طمنيني، بعد عندك؟ جاوبيني، طمنيني، قلبي رح يوقف. بنتي وين؟ مش ممكن، مش ممكن انسى هالوجه. مفروض تكون ميت، العسكر قتلوك. بوسي دخيلك، طمنيني، بنتي وين؟ كيف عاشت؟ كيف ربيت؟ شو ما صغيرة؟ بيظهر عن جد انت ابوها. والله العظيم ابوها. قولي لي كلمة واحدة بس، البنت صاير لها شيء؟ صابها شيء؟ إذا مش عندك هي وين؟ اطمن، هي عندي، ربيت وكبرت وصارت صبية مثل القمر. شكرا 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 شكرا، أنا ممنون لك، ما بعرف كيف بدي كفيك. كتر خيرك، سلم ايديك. هي وين؟ لازم شوفها، ضروري شوفها. راحت على العين تبلش شرها. أي عين؟ دليني عليها، بترجيك دليني. الطرقات مليانة عسكر، فوت تخبى جوا، أنا بجيب لك إياها. انطرني، جاية. شو اسمك يا ست؟ نسب. وينه؟ تركته بالبيت. يا انت يا وينك؟ يا انت؟ وينك؟ وينه؟ تركته هون. يا انت يا انسان، وينك يا زلمة؟ عمين عم تفتشي يا صبية؟ عضيف اجى لعنا واختفى، انت شفت حدا؟ ايه شفت، كان مخبى عند امك نسب بالبيت، العسكر اخذوه على الخان. هيدا ديسوس، شو كان عم بيقول لك؟ قال العسكر اخذوه على الخان. سلوى، سلوى، لوين يا سلوى؟ سلوى. انتوا بروح اناضول علشان ما احد يرجع بيته. بلاد الاناضول بعيدة، نحن مستعدين نخدم وين ما بدكم، بس بأرضنا. رامز أمين، انت اخرس. واحد مثلك يهرب من خدمة بيموت. قل. جوتريت بوناري. مين كان عم يسأل عني؟ مين كان عم يسأل عن بنت تركها بهالضيعة من 25 سنة؟ مين كان عم يسأل عن بنت تركها عند نسب؟ مين كان عم يسأل عن بنت تركها من أكثر من 25 سنة عند ست اسمها نسب؟ ياسمينة؟ أنت مين؟ أنت مين؟ أنت اللي كنتي على العين عم تعبي شرة؟ إيه أنا. أنت اللي جيت على البيت حتى الخروبة؟ إيه إيه أنا. أنت ياسمينة بنتي، قطعة من قلبي. اسمي ياسمينة؟ إيه يا روح بيك، إيه يا عيون بيك، إيه يا قلب بيك أنت. أنت شو اسمك؟ بعدين بعدين بدي أعرف هلأ إذا أنت بيي أنا مين؟ أنت مين؟ شو اسم عائلتنا؟ ياسمينة بعدين. يا بنت. تعي لهون، ما قلنا بدنا ننام هالميلة لأنه أأمن. شو اللي موقفك على الشباك؟ وصلت الحرب لعنا. كنت عارفة، كنت عارفة وناطرة. الله يستر، الله يستر. أنا خايفة. كل الناس خايفة، كل الناس. لازم نهرب من هون. لوين بدنا نهرب؟ بيتنا أأمن وأستر لإلنا. هون في خطر. وين ما كان في خطر، بكل زاوية، بكل قرنة، بكل أرض. تهجير صعب يا سلوى. اندهيلي ياسمينة. ياسمينة؟ اللي كمشوه العسكر قال إنه هو بيي، وهو اللي تركني صغيرة عندك، وقال إنه اسمي ياسمينة. ما سألتيه عن اسمه؟ ما سألتيه عن اسم عائلتك؟ سألته، قال لي بعدين كان خايف يقول اسمه قدام العسكر. يعني بعده هربان؟ بعد ما عرفوا؟ في غيره كتير هربانين، كل يوم عم بيكمشوا فيهم ياخدون على الحرب. هو هربان لسببين، هربان من التجنيد وهربان لأنه قتل عسكري تركي. يمكن يكون بريء. سبق وخبرتك القصة، هو قال لي إنه قتل. كان رقيق، حساس، عاطفي. قال لي يا عيون بيك، يا روح بيك، يا حياة بيك أنت. كان حزين والدمعة بعيونه. إن شاء الله، إن شاء الله يكون بيك. أنا صدقته، قلبي بيقول لي إنه هو فعلا بيي. يمكن، يمكن. أنا أكيدة. كيف؟ قلبي هتف له، شفت ملامح وجهي على وجهه. أنا كمان شفت هالشي. هيئتها راقت. قومي تنام كم ساعة، خلينا نرتاح، ما بنعرف شو مخبالنا بكرة. سلوى يلا قومي، بكفي سهر. ياسمينة، اندهيلي ياسمينة. تصبحي على خير. تصبحي على خير. امبارح اجى بيي زارني واطمن علي. لو ما العسكر اخذوه على التجنيد كان ناوي يبقى معي. شو النفع؟ اما اللي اسمها نسب بعدها عزبة. شو قصدك تقولي؟ يعني البنت اللي بتجي بدون زواج بتضلها بنت حرام. تحرم عيشتك وعيشتها. عندي ام وعندي بي، قريبا سنتكم كلها رح تنقص. في واحد منصاب حد النهر تحته بركة دم. روقي روقي أعصابك واهدي، بعد بدنا نشوف كتير. شو لازم نعمل؟ ولا شيء، هلأ حدا ببلغ عنه وبيشيلوه. يمكن ما حدا يشوفه، نتركه يموت؟ لو كان بعده طيب كان زحف، كان صرخ، كان طلب النجدة. بعده طيب، نبضه كتير خفيف، إذا منساعده يمكن يعيش ويمكن يموت. العسكر التركي ما بيرحم حدا، بلا ما نتدخل بشي ما بيعنينا. حياته بين ايدينا، لازم نساعده بأي طريقة. سلوى. ياسمينة، اسمي ياسمينة، أنا مستعدة أعتني فيه وطبب له جرحه، الرهبات علمونا كل شيء. إذا عرف فينا العسكر التركي يا معطرة لحقي على أسئلة وعلى استجوابات، يمكن يحبسونا. شو بيعرفنا شو في وراه هيدا مصايب؟ شو بده يكون في وراه مصايب؟ بين إنه عسكري بالصخرة. يا بنتي أنت صبية، ما بدي العسكر التركي يصير رايحين جايين لعنا. منخبيه بالأبو، وإذا ساعدناه وشفي منقله يفل. يا دلي أنا وإذا مات؟ نرجع بنحطه محله. خايفة، خايفة من هالشغلة يا سلوى. ياسمينة اسمي، ما تخافي من هالشغلة، إذا عنده أمل بالحياة ما رح أتركه يموت. الله يساعدنا عليك يا بنتي، ولك كيف بدنا نساعده؟ أيامنا ما عادت أيام، الحرب أكلت الأخضر واليابس، رزق ما عاد عنا، بعنا العنزة والدجاجات تنقدر نعيش. عيوني تعبوا، إيدي تعبوا من شغل الصوف. قلبي ما بيطوعني أتركه بهالليل للدياب تاكله، لازم نساعده. كيف؟ بشوية همة منك يمكن يعيش. بعتوني لحتى اخذ الحراسة عنك. قديش صار لك عم تحرس؟ 6 ساعات على وقفة وحدة. رح اخذ محلك، الله يساعدني. ما تجرب تقعد، المراقبة قوية. إذا كمشوك عم ترتاح بيعلقوك من إجريك. إنه هلأ الضباط شايفيننا؟ عيون الضباط الأتراك علينا، ما تفكر مش شايفيننا. أنا طبيب بيطري. هين علي كتير شيل رصاصة من كتف شي دابة، بقرة، حصان، عنزة، لكن إني شيل رصاصة من كتف إنسان هاي الشغلة كتير صعبة علي. جرب، يمكن تقدر تشفيه، يمكن تقدر تخلصه من الموت. هو مين؟ ما بعرف. ليش بدك تساعديه إذا ما بتعرفيه؟ أنت كمان ما بتعرف الدواب اللي عم تشفيهم. اللي بيساعد حيوان بيساعد إنسان. أنا بيطري ومهنتي داوي الحيوان. كل الأطباء بالمنطقة راحوا على الصخرة. حاول، يمكن تنجح يمكن تفشل، هيك ضميرك بضل مرتاح. أي ضمير؟ ضمير سفربرلك؟ ضمير الحرب؟ ضمير الجوع والنقص بالمعدات الطبية والأدوية؟ لا، أنا ماني مسؤول عن جرح الحرب، ماني مسؤول عن جرح فرنسا وألمانيا والمجر والدولة العثمانية وروسيا وبلجيكا واليابان. ما خصني، ما مسؤول عن شيء أبدا. أنا مسؤول بس عن الدواب؟ يا بنت الحرب، يا بنت البؤس واليأس والتعاسة، يا بنت الجوع، قلبك لحد هلأ بعد ما تحجر؟ ألوف من الناس عم بيموتوا كل يوم. الناس ضاعت وتشردت وجاعت، وأنا تعبت من الحرب ومن أخبار الحرب. بترجاك عمول معروف، ساعده، بدي إياه يعيش. في كتير غيره عم بيموتوا، حتى لو بدي ساعده. أنت معك حق أدوية مضادة وقطن وشاش وسبيرته؟ أنا أكيد ما معك حق إبرة. بعطيك كل يوم رغيفين شعير لمدة شهر. لهلا ما جعت، عم باكل من علف الدواب. كمان بحيك لك بإيدي كنزة صوف. بالشتي ما عم ببرد، ما في أكتر من الحطب. حياة إنسان ما بتساوي عندك شيء أبداً؟ بحارب الكبار، شو بتساوي حياة الصغار؟ حياة إنسان بتساوي أكثر من خصلة شعر. بيعها. نسوان البشوات والأخوات عم يدفعوا كثير حتى يتزينوا. خد. للذكرى احتفظي فيها. امتى رح يوعى؟ طمني رح يوعى ويعيش. امتى رح يتعافى؟ لازم بس يصير منيح يفل من هون، انا ما بدي مشاكل مع العسكر. ما رح يكون في مشاكل، الواضح انه جريح حرب، اكثر شيء ممكن يعملوه بس يوعى ويقدر يمشي بيردوه على الجبهة. اعملي كل شيء وصيتك عليه، اذا جد شيء تحكيني فورا. شكرا. ما في ضرورة تشكريني، دفعت الثمن. سلوى دفعت الثمن غالي. ياسمينة، اسمي ياسمينة. سلوى ولا ياسمينة؟ ياسمينة. الشعر بيرجع يطول، بس الحياة إذا راحت ما بترجع. شو الاسم الكريم يا حكيم؟ البيطري آدم، آدم كيوان. بيطري؟ بالمنطقة كلها ما لقيت غيره، بس هقته شاطر. معك حق، ليكي هالشب كيف نايم مرتاح مع انه جريح. خلينا نظهر نحكي برا احسن ما يوعى صوتنا. كمان معك حق، مشي. عمالك يا ابو فارس، انطرني رايحة معك. ييه هذا صوت ام فارس. ام فارس، يا ام فارس. عمالك يا ابو فارس، انطرني. شو يا نسب؟ لوين رايحين كلكم هيك ومستعجلين؟ عم يقولوا في مجاريح شربوا من النبع وبدهم يمرقوا من طريق الغدير. بدي الحقهم، بركي بشوف بيي بين هالمجاريح. ومعقول تكون صدفة ويلتقى بيناتهم؟ مثلي مثل هالناس، بخاطرك. الله معك يا بنتي، الله يحميكي. نجيب، نجيب. زهرة، ابني. ماما، نجيب، يا نجيب. بابا حبيبي. أنا ياسمينة. بابا، بابا، أنا ياسمينة. بابا، بابا، أنا ياسمينة. 3 4 5 6. كان أملي كبير شوفه بين الجرحى، حظي قليل. حظك كبير إنك ما شفتيه جريح. جريح 100 مرة أحسن ما يموت على الجبهة. شفت وجهه مرة، مرة واحدة بس. خايفة إني أنسى هالصورة. يا ريت قدرت غمرته، بسته وضميته لصدري. ولك مين بيعرف إذا كان عن صحيح هو بيك؟ سبق وقلت لك شفت ملامح وجهي بوجهه، أنا أكيد إنه هيدا بيي، هيدا بيي. بلا هالحديث هلا ياسمينة، بكفينا الحرب وويلاتها. إذا كان عن جد قلبك دليلك رح ترجعي تشوفيه مرة تانية. يا ريت بعرف اسمه. بكرة بيرجع وبتعرفي اسمه. خايفة ما يرجع وتبلعوا الحرب. ياما ناس عم بتموت وما حدا بيعرف وين عم تندفن. خفي ايدك شوي، خدي هالصنارات وكفي هالكم، لازم نسلم الكنستين والا منموت من الجوع. ما حدا بيموت من الجوع. نيالك شو متفائلة. أنا سمعت واحد عم بيقول يا رب دخلك أكلة عدس وحدة ومن بعدها مستعد موت. ممكن تعطيتيه لقمة ياكلها. اللقمة اللي موجودة عنا على قدي وقدك وعلى قد هالجريح اللي جبتيه حطيتيه بالقبو تياكل من حصتنا. كيف صار؟ بيصحى بيفتح عيونه وبيرجع بيغيب. خسر دم كتير، لو في حدا يشيل منك تبعتيه. لوين؟ رايحة اطمن عليه تشوف كيف صار. يا عمي لون وجهك تغير، صار أحسن. خسرت كتير دم، لازم تاكل حتى تقوى وتشفى وتمشي. افتح تمك. خبيزة بالبصل كتير طيبين. الخبيزة بتقويك وبتغذيك وبتخفف الالتهاب. بعرف شو بدك تقول، ما في داعي تشكرني أبدا، أنا عم بعمل واجبي والناس لبعضها. سافر عطر النور بالعمر مشوار، والأمل مكسور والقدر دوار. عيون الحيران وقلوب. صبح الليل يطل من الأسرار. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان لفتات البراء. يا جور الأيام عالحب والحنين، وسكوت السلام عالقلب الحزين. يا خبز ومزروع عم يشرب الدموع، رح يضحك بزهور ولو كانت تشرين. قاسي يا زمان عقلوب مشتاقة تتهاوى الأحزان من لما نتلاقى. قاسي يا زمان والدمعة حراقة عسنين النسيان ولفتات.